كنا نتحدث عن المباريات المرتبة، ولكني لم اسالك، قالوا لي كنت تخدم لقاءات بكري في نكون الماضي. صريح معك. كن صريح. خدمت. ما هو اللقاء؟ خدمت في نهائي Champions League وعطيت شوية فلوس للفاف باش يخليني باش نماركي. خلاك تسجل الهدف الشهير. وبن شيخ، ما هو اللقاء اللي خدمته في حياتك؟ احنا ما خدمناش، ما كانوش دراهم، والتربيه تاعنا والمسؤولين اللي كانوا الله يرحمهم، اللي ماتوا واللي عاشوا ربي يطول لهم عمرهم، عمرهم ما ربونا على هذا الشيء. En plus y avait pas d'argent، حنا ما شاركتش في كاش لقاء مخدوم او والله كذا؟ العظيم ما شاركناش jamais. نجمو ما نلعبوش. عنده اعتراض، عنده اعتراض. زعما انا كنت جابوا لي فاليزا معمر بالدولار. الله والو، ما تربيناش على هذا الشيء. كان عندي شوية يا شيخ، عندي شوية. Quelques billets يعني، quelques billets. تسمى حبيتوا نقول لكم ايه. خدمنا اللقاء. ايه. Actually قلت انا قلت. اسمع، كانت prime de match 15000 ولا 20000، ديرها على 20 سنة تتدي 20000، شحال تجيب؟ ديرها، حسب، دير ال calcul. C'est bon investissement. تصيب واحد 15 مليون ولا 20 مليون هكذا à peu près. شبيك يا محمد؟ كريم غازي 23 التربية. 20 سنه.